يأخذ فيه. كذلك جاء حديث صحيح في أنه في إحدى الغزوات حاز المسلمون شيئا من الغنائم من الأسلام التي فيها حيوانات كغنم أو إبل أو كذا. قبل ما تقسم لا يتعلق مال لأحد، حق لأحد فيها قبل ما يقسمها الإمام. فقبل قسمة الأغنام أخذ بعضهم بعض الحيوانات وذبحها وطبخها في قدورها. فلما سمع النبي صلى الله عليه وسلم بذلك أمر بإكفاء القدور. فالإمام مالك كما ينقل عنه قال كيف تكفى القدور؟ هذا إتلاف للمال، كان يكفي أنه ينبهون على أن لا يفعلوا بعد ذلك لأن فعلوه جهلا منهم. فإكفاء القدور وإتلاف اللحم المسبوق به قرينة على أن هذا الحديث غير صحيح. وأسارع وأقول يعني العلماء لما يردون حديث لا يخطر ببالكم أنه يردوه وهم متيقنين أنه نطق به الرسول. لا، هذا لا يفعله إلا الكافر. مثلا بعضهم والله أبو حنيفة يشنعون عليه خالف الحديث. شلون يخالف الحديث؟ يا واحد لا تكثر الكلام. أبو حنيفة أتقى لله منك ومن غيرك من أن يرد حديث رسول الله. أبو حنيفة وحده هو الذي قال الكركر الضحك في الصلاة تنقض الوضوء، لأن صح عنده حديث، غير ما أخذ بهذا. يعني لو واحد ضحك في الصلاة فصلاته تبطل، لكن وضوءه لا ينقض، هو قاعد ينقض لأن صح عنده أثر. لكن هم يأخذون بالحديث لأن يريدون يتأكدون من صحته. هاي كل مسألة. التأكد من صحته إلى طريق يقول لك ما طول السنة الصحيح خلاص ما انتبه بعد، ما انظر لشيء آخر. طريق ثاني يقول لك ما اكتفي بصحة السند، أضع ضوابط وشروط حتى تزيدني يقين على أن الحديث صحيح. من جملتها اللي يقول الإمام مالك، يقول عمل أهل المدينة متوارث، أخذوه من آبائهم عن آبائهم، يعني بيناتهم بطنين أب وجد. فإذا عملهم هذا المتوارث يغلب على الظن أنه علم به النبي صلى الله عليه وسلم وعمل به الصحابة. إذا هذا يقدم على حديث الآحاد الذي نقله أفراد. ولذلك لما جاء أبو يوسف إلى المدينة في زمن الإمام مالك وتناقش معه حول سعة الصاع. الصاع هو فد إناء يقاس به الحنطة، ما كان وزن عندهم، يأخذون به طرفة، وقدره الفقهاء ب4 حفنات بكفي رجل معتدل الكف. فمختلفين سعة كم بين أهل المدينة وبين أهل العراق. فلما ناقش أبو يوسف الإمام مالك حول هالمسألة كل واحد يذكر دليله، الإمام مالك ما جاوبه، قال لي حتى قم يا فلان أتني بصاعكم، الصاع الذي في بيتكم، لأن كان موجود عندهم في كل بيت صاع، يعني يلتنون الأشياء به كحنطة كشعير كتمر، مو وزن هاي بالكيس. فجاء بصاعي، جوم أنت يا فلان أتي بصاعك، وجمع الصيعة. قال الإمام مالك لأبي يوسف، قال له من أين لكم هذه الصيعان؟ سأله. قال هذا ورثته عن أبي عن جدي عن رسول الله في زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال يا أبا يوسف هاي الصيعان هي التي كان يجري الكيد فيها في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فنأخذ بها ونأخذ بما تقولون. قال لو كان صاحبي حيا لأخذ بقولك على أبي حنيفة.